شوف حبيبي، شوف هذه الساعة تمام، ساعة وهذا الوقت، هذا الدقايق الفجرية ودك بإذن كوكو كوكو بالفجرية، يلا بنا على باب الله يا صعيدية، يسعد صباحك يا ابو نزل صباح الصباح فتح يا علي جبنا ولا مليت بس المزق رايق وكريم ما بالامل بابك يا راحي بيجيك شاي يا ابو سحاب جاي جاي الدقايق هذا الساعة يعني كذا الان احوال كني ماني على بعضي اليوم هذه دقايق لا والله الا على بعضي يا ابو فهد هذه واللي يبي ياخذ مع ابو فهد فنجال انا احكر الدله وهو يتقهوى هل صح ذلك لا تقصد الله هذا اسمه البحر الخفقي البحر وشو؟ خفقي عادي اللقلقي البحر تعرض اللقلقي يا ابو ابو سحاب البحر اللقلقي خلينا شو اسوي؟ كيف شو اسوي؟ مطلوب انا تروح تروح هم ترجع يا ابو سحاب اقول لك شو اسوي؟ تروح تروح وهم ترجع برد لك سيف ولا برد لك رد لي رد لي يا ابو سحاب انا مالي غنى عنكم من يصير ويانا يا ربع قبل كاتب على السيارة تروح تروح هم ترجع أنت كاتبها أي حالة بي بي ام تروح تروح هم ترجع يعني أنا خاتم الزحف الحمد لله أني ما طحت بحركة ذي كلها والله يا رب يا كحم والله تروح تروح هم ترجع سهير الليل الدوجة الدوران التبحيط لحقت فقت يمكن قبل 10 سنوات كانت كل اغلب سيارات الشباب فيها ورق يا مكتوب مردك لي يا مكتوب سقها وراك سقها وراك يا سقها وراك حبتين شنو لك قبل شنو لك لا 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 اي والله انت شنو لك شنو لك قبل اقول لك وبينج بينج لا تنسى البينج اسمع لك قبل وشو نسيناكم اول امس اول امس اول امس عبد الله ايش كنك وين ايش كنك اول وين ايام ببي نسيناكم تعال وش انا لك والله ما اذكر تعال وش كان لك ترى بيبي ما اشتغلت عليه وايد انا انا كان كفايه حزن انا منتديات اسمع كفايه حزن اسمع انا منتديات كان اسمي الجنرال فهد انا الليدر الا لاني مشرف جروب مشرف منتدى تحداك وش كان لك ايام بيبي عذبت مغليك اسمع اول ما دخلت تويتر اسمع اول ما دخلت تويتر اي اول ما دخلت غيرت كتبت اسمك مشاعر دخلت باسم استعار تخيل شنو عشان تعرفون ان السفينه قديمه مين ربان البواخر رب الكعب بهن كان طريق عرعر هذا موسم في 2007 ابو شا 2007 2008 تعرف وش كان انا لقبي ايام زمان ايام البي بي ام واللي عليهن والماسنجر تحيده الماسنجر كان لك كينج بطبعي كينج بطبعي ايوه يعني ملك بطبعي كون يمك كينج بالله زايد كانك ايام ببي ايش كان لك يا ملحق ما لحق عليه هاي لحق على السناب بالله ايش كان لك اللي اقوى واحد اقرب واحد لقلبك اول لا يا حبيبي منتديات منتديات ثاني شيء خويدي طنشهم بعد العب ضد سيف اخر الكسندر اتوقع يا سلام يا سلام راقد اسود حالك بالانجليزي والله ما ادري ايش بالضبط بعدها خلاص زدت متفاس متفاس عاد حتى انا صرت تدري ايش كان نكي؟ حق تصميم الاستاد تيمات ارتمات مبدع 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 انت نظام تنشر حسابك في اللستة ايام البي بي ام انا كنت متعذب اسمع ايش كان نكي انا ايام بيبي توقعاتك هذه بتوقع كان نكي ايام بيبي عذبت مغليك عذبت مغليك توقعت حتى كوش انا اسمع لك هذا خش التراب توقع اسمع لك هذا اسمع لك هذا اسمع لك هذا نسيناكم الله عليه الجو اليأس اسمع هذا ايش قال لك عبد الله نزال وشو اسير الحزن ايش قال لك عبد الله نزال جوك ها مش اكيد كذا اسمع عندك عبد الله اسمع
عبد الله فريدي زايد زايد تسمع عباره على السياره زايد تروح تروح هم ترجع زايد هم ترجع يا ويلي على زايد يا ويلي على عبد الله فريدي ايش كان نكه كفايه حزن اجاي اجاي عيني هلا انا صراحه ولا مقطوعين عليكم يا شباب انا كان كنت كاتب كنت اكتب على السياره ان شاء الله يلحقنا خير وش ذا والنعم شاهد الله بنوصل احتمال كبير اذا الاجواء زينه في الكويت صار بالجنيب عيد ياكو فيصل والنعم احتمال كبير اذا ماني مرتب انا عثمان جنيب عيد في العريه انا معروف الجنيب اسمع عثمان سليم ترى عيد في العريه الكويت جنبي طال عمرك ساعه ونص عيال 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 سليم والجنيب في الكويت ترى يلا الله وياك والله انا بودي كم كذا بالكويت والله انها عندي زله اتودك تخوينا تعال وش كنت كاتب انا في حاله البي بي ام وش البي بي ام المسنجر خلاص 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 ما عندي هج اه تعال وش كنت كاتب بحاله المسنجر مش البي بي ام المسنجر ما لحقت عليه ما لحقت والله ما لحقت عليه بعد ما لحقت عليه المسنجر لحقت عليه المسنجر طال عمرك وحنا الخبر تحيده اللي علامته خضراء انتشر وانا في اولى ثانوي يعني عام 1425 وش شعاره اذا ذكر وش شعاره سنجر ايوه ناسي انا بقول لك شعار ذاكرني والله انه ما ذاكرنا ذاكرنا اخضر اللي هن لا وجوه اخضر كذا وجهين اي ثلاث رؤوس مع بعض ايوه تعرف ايش كنت كاتب يا محمد من راح من كيفه وكيف يوديه خلى على كيفه وكيفه كيف يرد الله اكبر رهيبه رهيبه ابو مانع تبي شيء جاي جاي عليك الرسالة روسنا الروس الروس لمصه مخروس والله خلقنا نتبع الميت الحي